كيف تنسى شخصاً كنت تحبه؟ كل شيء يذكرني به. حينما يخرج الشخص من علاقة فاشلة ويحاول أن يتناساها، يجد مشكلة كبيرة تواجهه، وهي أن كل شيء يذكره بتلك العلاقة القديمة. حينما يحدث شيئان مع بعض في نفس الوقت بحيث أن حدوث أحدهما يذكرك بالآخر، فإن ذلك يسمى ارتباطاً شرطياً. فمثلاً حينما تسمع موسيقى معينة تذكرك بحدث معين، فذلك معناه أن هناك ارتباطاً شرطياً بين الحدث والموسيقى. وهذا ما يحدث تماماً في أي علاقة، حيث تتكون ارتباطات شرطية كثيرة تذكرك بها إذا حاولت نسيانها. كيف تكسر الارتباطات الشرطية؟ إن ظللت تستمع إلى نفس الموسيقى التي تذكرك بالموقف، فستجد أن مع الوقت الموسيقى فقدت قدرتها على تذكيرك بالحدث، أي أن الارتباط الشرطي يضعف ثم يختفي إن ظل أحد الأحداث يحدث دون الآخر. بالنسبة للعلاقة الفاشلة يحدث نفس الشيء، فإن ظللت تتجاهل الأشياء التي تذكرك بالشخص فستضعف الارتباطات الشرطية وستجد نفسك نسيته. أما إن ظللت تقوي الارتباطات الشرطية عن طريق السرحان وتذكر مواقفكما معاً، فسيكون من المستحيل أن تنساه. كيف أشعر بتحسن بعد علاقة فاشلة؟ لقد ذكرت من قبل أن ارتباط حدثين معينين في ذهن شخص يجعله يسترجع أحدهما بمجرد حدوث الآخر. كثير من الناس يتذكر من كان يحب عن طريق الذهاب إلى أماكن معينة أو عند الاستماع إلى أغاني معينة، ولكن الشيء الذي لا يعرفه الكثير هو أنه إن تكرر أحد الأحداث بمفرده كثيراً دون الآخر، فسيؤدي ذلك إلى كسر الارتباط بينهما. فإن ظللت تمر بالأحداث التي تذكرك بمن تحب ثم ظللت تهملها ولا تتعمق في التفكير بها، فسينكسر الارتباط بين الحدثين ولن تتذكره مرة أخرى عند حدوث نفس الموقف. لماذا يعاني الناس بعد العلاقات الفاشلة؟ الناس غالباً ما يتصرفوا بطريقة تقوي هذا الارتباط عن طريق الاسترسال في الذكريات فور تذكر من كانوا يحبون. في كل مرة تتذكر فيها من كنت تحب وتسترسل في التذكر، فإن ذلك يقوي من ذلك الارتباط ويجعل نسيانك للشخص أمراً صعباً.